يعني عنده 16 chromosomes 8 paires de chromosomes. قال لي un monosomique comprend 8 chromosomes. هذه فوس. علاه une monosomie واش معناتها 2n moins 1 تما 16 moins 1 تما 15 ماشي 8. قال لي un trisomie comprend 9 chromosomes. هذه فوس. علاه trisomie واش معناتها مثلا 2n plus 1 يعني 16 plus 1 تما 17 ماشي 9. un tétrasomique يعني 2n plus 2 voilà نزيدو زوج كروموزوم في كاش بار كل بار يكون عندنا زوج كروموزوم نزيدو زوج واحد اخرين ولينا tétrasomique comprend 10 chromosomes ماشي 10 نورمالمون 16 plus 2 نورمالمون 18 16 17 18 هذه ثاني غلط. دي ان تريبلويد comprend 24 chromosomes هذه صحيحه. علاش تريبلويد يعني 3 ان كي نقولوا ديبلويد يعني 2 ان كي نقولوا مونوبلويد يعني ان. احنا قلنا تريبلويد تسمى 3 ان وحنا الان واش قلنا يساوي 8 و 2 ان ايتيغال 6 ان ايتيغال 8 كي نضربوا في 3 نديروا 8 في 3 تعطينا 24 تسمى دي جوست صح. Question numéro 10. Et si l'on croise un grand A, petit b, petit b, petit a, grand b, qui connaît grand, majuscule, يعني domino, يعني هذا domino. qui connaît minuscule, يعني ماشي domino. ليسونسي هذا دومينو على هذا وهذا دومينو على هذا. قال لي كالي لا proposition de descendance en F1 يعني filiation يعني F1 qui seront hétérozygotes يكون عندهم A grand A petit a petit b grand b هذه hétérozygote. دومينونت يعني كاين كيما هذه دومينو على هذه وهذه دومينو على هذه. كيف راح يكون؟ نروح نشوف. عندنا واش عندنا غران ان بيتي بي مع واش مع بيتي ا غران بي حنا واش ندو هذا لا سيلول سوماتيك تكون عندها غران ان بيتي بي و لا سيلول جيرمينا كيفاه تكون غران ان بيتي بي. علاه هكا راهو ديبلويد وهكا راهو ابلويد. هنايا قلت ابلويد ماشي مونوبلويد ليسونسيال ا بيتي بي وهنا بيتي ا غران بي. هذه كي شو علاه كي هذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا عنده تو لي سيلول جيرمينال غران ا بيتي بي. وهنا ثاني تو لي سيلول جيرمينال بيتي ا بيتي بي. كي نديروا هذا مع هذا واش يخرج لنا غران ا بيتي ا و غران بي بيتي بي. خاش عندنا غير هذا عندنا 100% لي سيلول جيرمينال غران ا بيتي بي و 100% لي سيلول جيرمينال بيتي ا غران بي. تسمى 100% دي زونفون يكون عندنا غران ا بيتي ا غران بي بيتي بي. تسمى 100% تسمى لا ريبونس شنو هي تو يكونوا hétérozygote dominante. Tout. Bon, question numéro 11. Il dit en génétique humaine, il dit dans le cas d'une anomalie récessive autosomale, il faut que les deux parents soient atteints pour que la maladie se déclare dans la descendance. هذه non. علاش؟ حنا واش قلنا انومالي ريسيسيف اوتوزومال. تما كي يكون انومالي ريسيسيف اوتوزومال تقدر تكون كاينه سو دو جينيراسيون و سو دو جينيراسيون. باغ اكزومبل ان انديفيدو اي مالاد بابا لي بارون peut-être
peut être tous les deux phénotypiquement sains. وهنا واش قال لي il faut que deux parents soient atteints. Non, attends. Pour que la maladie se déclare dans la maison. لا تقدر أبوين يكونوا لاباس بهم والأولاد يبداو يظهروا عليهم الأمراض. علاه شكون كاين هذيك مارياج كونسون وكاين كسون دو جينيراسيون ليسونسيال. قال لي تما فو بي قال لي ان كوبل فورمي دو دو سوجي اتان peut donner des sujets sains. هذه نو علاش حنا واش عندنا انومالي ريسيسيف اوتوزومال وباش يكون ان كوبل فورمي دو دو سوجي اتان يكونوا في زوج اوموزيغوت اتان اوموزيغوت مالاد يكون عندهم في زوج بوتي ا في زوج بوتي ا ولادهم كيف راح يكونوا ثاني بوتي ا تما كامل يكونوا مرض. واش قال لي بو دوني دي سوجي سان انا غلطان تما بي غلطان سي قال لي l'anomalie ne se déclare que chez les garçons, rarement chez les filles. هنا non. هنا واش قلنا anomalie un récessif autosomal. Autosomal كيما تقدر les garçons يكونوا مرض les filles كيف 50% des garçons 50% يقدر يكونوا ذكورة مرض و 50% des filles مرض. هذيك في لي ان سكس لي غارسون يكون عندهم الريسك باش يمرضوا اكثر من لي في. قال لي تما سي ثاني غلطه. قال لي دي تو انديفيدو سان اي هوموزيغوت. هنا نو غتشوف على ان انديفيدو peut être sain si il a un génotype مثلا grand A petit a هيتيروزيغوت ماشي اوموزيغوت. وهنا يكون عنده يكون فينوتيبيكمون سان تما ماشي لازم ماشي تو لي زانديفيدو سان شغل غير لي سان غير اوموزيغوت يكونوا سان. لا يقدر يكونوا هيتيروزيغوت سان تما نورمالمون il y a aucune réponse exacte. Bon, la réponse est E. 12. Il y a une base azotée T, et هذا سؤال سهل. un purine non, une pyrimidine oui, A و G on a purine و T و C on a pyrimidine. هذه تحسب إذا مانيش عارف واش نسيت ليسونسيال المومون بيريميدين هي الصحيحة. هذه كومبليمونتير ا يو نو هو كومبليمونتير ا هذه بلو لورد كو ا و موان لورد كو ا هذه جو سي با ما نحاولش حاجة عليها ما صدقش. تما لا ريبونس اي بي وهذا جو سي با مي لا ريبونس اي بي. لي كيستيون نيميرو 13 هنا كاين ما فهمتش كاين اون فوت. Normalement, mais quand la réponse fausse, maman, là où les réponses fausses, il y a plusieurs réponses fausses, il y a deux. L'essentiel, comme la réponse, mais quand je la حساب هذا la réponse, ولا نقولكم كامل les propositions juste ou fausses. وانتم جاوبوا على حسب السؤال، قال لكم لا خيروا واحدة. L'essentiel, il est choisir la réponse fausse concernant la transcription. Et la coiffe هي كي نديرو هذوك لا كواف هذه نزيدو في جهة السنكريم هذيك 7 ميثيل غوانوزين. واش قال لي la coiffe protège l'ARN des dégradations dues au nucléase. هذه normalement juste بس هي نورمالمون هنايا ما يقولكش اون نيوكلياز هنا اكزونيوكلياز مي لي اكزونيوكلياز سون دي نيوكلياز نورمالمون جوست.
قال لي هنايا قلبتهم مون بي هنايا، قال لي بي هذه هي بي، انا قلبتهم كنت نكتب ليسونسيال هاي بي. قال لي ليبيساج في انترفونير اون فونكسيون دو ليغاسيون. هذه سي جوست علاه ليبيساج. وشنو ليبيساج؟ هي élimination des intrants ou ligation des exons. نخليو لي زيكزون ونلصقوهم، ligation اللي شغل نلصقوهم تما ليبيساج. يعني هذه بي جوست. C'est l'épissage des organes 1 constitue le mécanisme d'ajout de la coiffe. On a faux. L'épissage, il y a élimination des intrants ou ligation des exons. ثم هذه فو، هذه نديوها، هذه نديوها. سي دي قال لي لي زان ام اوكاريوت سون polyadénylés côté 3'. هذه جوست pour protéger des dégradations du pour protéger l'ARN des dégradations dues aux exonucléases 3' exonucléases. تما هذه جوست مندوهاش. L'ARN polymérase prokaryote reconnaît la data box située à 25 pp en amont du site star. هذه فوت هذيك علاه ماشي في 25 في ال 35 و moins 10 en amont du site star، في ال 35 و moins 10. بون حنا قلنا في الاوكاريوت اللي كاين هذه تاتا بوكس. في البروكاريوت ما قلناش بلي كاينه تاتا بوكس، بصح كي شفت الكور تاع البروف كاين في البروكاريوت كاينه تاتا بوكس. يعني ليسونسيال ماهيش في 25 في 35 و moins 10. سما هذه ثاني فوس. اما لا سي اي او سي اي او 14 هذا نركزوا معايا مليح. قال لي un couple phénotypiquement sain présente une grossesse à risque pour une anomalie héréditaire. Bon, قال لي le résultat du diagnostic prénatal est le suivant. عندها une grossesse و les parents phénotypiquement sains. قادر يكونوا hétérozygotes، قادر يكونوا porteurs، قادر يكونوا sains totalement. واش قال درنا une diagnostic prénatal. جبنا اون خلايا هذوك، درنا هذاك الالكتروفوريز كيفاه داروها الله اعلم. ملي داروا الالكتروفوريز شفنا باللي عند لو بير جات شلطه واحده. واش معناتها عنده ان سول اليل. بار اكزومبل شلون قادر يكون اذا كان مثلا اوتوزوميك ريسيسيف يكون عنده غران ا ان سول اليل، قصدي ان سول تيب داليل. يعني اما يكون توتالمون سان يعني غران ا ولا توتالمون مالاد. وهنا قلنا باللي في فينوتيبيكمون سان تما هذه اقرب الى الصح. ويقدر ثانيك هنا كي شلطه واحده مش يعني انه عنده شغل كروموزوم واحد، يقدر يكون عنده دو كروموزوم بصح نفس النوع تاع طلال. تما هذه الشلطه هما في نفس الوقت شغل زوج شلطات بصح هم في نفس البلاصه، تما تخرج لنا شلطه واحده. هذه اذا كان اوتوزوميك ريسيسيف. واذا كان لي ان اكس يكون مثلا اكس غران ا ايغريك، هنا يكون كاين شلطه واحده تما كروموزوم واحد. المهم هنا واش شفنا هنايا؟ شفنا باللي اذا كان اوتوزوميك ريسيسيف يكون عنده غران. الفايده من هذه نعرفوا لا هوموزيغوت ولا هيتيروزيغوت. اذا كان شلطه واحده تما اما دو كروموزوم راحوا في جهه واحده ولا ان كروموزوم راح في جهه واحده. ودو كروموزوم في جهه واحده تما يكون هوموزيغوت. وهنا قلنا بلي لي بارون سان تما هذا توتالمون سان هوموزيغوت. ولا يكون عنده كروموزوم واحد اللي هو تاع اكس
هذه في حالة إذا كان لي AX. في حالة لي AX هذاك الكروموزوم إكس هو اللي راح في ديك الجهة، راح جهة سواء كي كروموزوم واحد إكس. لا مير عندها زوج شرطات. خلينا نشوف زوج شرطات نعرف بلي إيتيروزيغوت. علاه؟ خاطش عندها كروموزوم عندها اون اليل، وعندها كروموزوم الزاوج عندها اون اليل نوتخ اليل. على هذه كروموزوم راح في جهة، كروموزوم راح في جهة، تما هذا إيتيروزيغوت. ولو فوتيس راح في جهة لتحتها، يعني هو ثاني يا اوموزيغوت يا ايميزيغوت كيما لو بير. صح. هنا لا مير كي ايتيروزيغوت تما حتما تكون هي بورتور. علاش؟ كي لا اوناليل راح اون كروموزوم، كي نقول كروموزوم هو اللي يكون في الاليل تما هو ثاني كي راح اون كروموزوم راح في جهه، اون كروموزوم راح داخل راح الزواج راح في جهه اخرى. تما واحد من هذو الزوج هو تاع لو مالاد. يا هذا لا تاع المرضي، يا هذا لا تاع المرضي. بصح باش نعرف يا هذا ولا هذا نشوف تاع الاب. واش قلنا لي بارون سون سان، و لو بير عنده يا اومو زيغوت يا ايميزيغوت، وراح للفوق تما هذا لا باينه باللي يكون لا ماشي تاع لا مرضي. تما هذا هو لا تاع لا مرضي. هنا نديرو احتمالات دوكا. هنا هذا لو بير قلنا اومو ولا ايميزيغوت و توتالمون سون، و لا مير قلنا ايتيروزيغوت، و لو فوتيس قلنا اومو ولا ايميزيغوت. بون نشوفو الحالات. قلي l'anomalie est dominante portée par X. هذه فو. علاه؟